السلام عليكم. كي دايرين؟ لاباس عليكم بخير؟ اليوم ان شاء الله غادي نشارك معكم نهاري في البحر، انا وسعد وبابا سعد مول الدار. مشينا للبحر ديال مارتيل وقلت نشارك مع المشاهدين ديالي نهاري كامل ان شاء الله، من البحر حتى الكاسكروط في الدار ان شاء الله باذن الله. وهانتوما معايا ما تمشيو فين. هنا دابا جانا الجوع غادي نتغداو ان شاء الله. الغدا ديال الشماليين بوكاديوس يقولوا لي هما البوكاديو، اللي ما تياكلش البوكاديوس ديال الشمال تيقول لك ما كلا والو. ضروري اللي هبط للشمال خصو يذوق البوكاديوس والفريت والمناضه والعصير، كل واحد البوكاديوس ديالو غزال ما شاء الله. هاد البوكاديوس بنين والله العظيم، فيه الفريت هانتوما ومطيشه والطون وخضره مايس. ايوا هانتوما معايا، نتوما معايا باش نكملوا نهارنا كامل ان شاء الله. خليتكم معايا ان شاء الله حتى نكملوا النهار ديالنا كامل باذن الله ان شاء الله يا ربي. ما شهيتكم في هذا البوكاديوس والله العظيم، اللي يطلع الشمال ياكل بوكاديوس. كاين البوكاديوس يكون في الرباط، يكون في كازا، يكون ولكن هذا ديال الشمال سبحان الله العظيم، سبحان الله العظيم عنده واحد المذاق في شكل والله العظيم. ايوا هانتوما معايا
حتى النهايه. هنايا بعد ما سالينا من البحر وجينا في الطريق غندوزو ان شاء الله لهاد المخبزه، اكبر مخبزه كاينه في مارتيل. الاجانف معروفه، الاجانف كاينه وحده في تطوان وكاينه هذه اللي كاينه في مارتيل. معروفه الاجانف، غزاله فيها قهوه وفيها مطعم. ها هي غندخلكم معايا تشوفوها ان شاء الله. ها هي الدريجات ديالها، والقهوه تتبقى على اليمين وفين تيبيعوا على اليسار. هانتوما شفتوا تبارك الله عندهم ملاحات وعندهم كل شيء اللي تبنيتيها واللي بغيتها تلقايها عندهم. كل شيء تلقاي عندهم، الحلويات، الباتيسري، الخبز، كل شيء موجود عندهم تبارك الله ما شاء الله. واثمان مناسبه، عندهم المالح، عندهم الملوي، عندهم الرغايف، عندهم البريوات حلوين. كل شيء اللي تمنيتوه اللي بغيتوه. الرغايف ديال الزراع، الرغايف ديال عاديين، الخبز، الحرشه ديال الزراع، الحرشه ديال الذره، الحرشه ديال الشعير، كل شيء البغرير اللي بغيتوه تلقاه عندهم. والله القسم واحد المخبزه واعره. وهاد الشنيك هادو ديتهم واحد الشنيك ما نقول لكمش عليه، واحد المذاق فريد من نوعه. الكاليتي عندهم والمذاق واعر. هاد الملاوي تاهم هادو راه حريشات ديال الشعير، هادو مخامر عاديين، الملاوي عاديين، الملاوي ديال الزرع، البغرير، كل شيء عندهم ما شاء الله. قدينا شي حويجات منهم باش غنمشيو نديرو كاسكروط ان شاء الله. خدينا داكشي اللي قسم الله وديناه، وغادي نمشي ان شاء الله للدار وندير كاسكروط ونشاركو معاكم ان شاء الله باذن الله. وهانتوما معايا حتى الاخر. شوفوا تبارك الله البيتزا وكل شيء عندهم، ميني بيتزا، كل شيء عندهم ما شاء الله، عندهم زوين وداكشي نقيقي وزوين. هانتوما معايا في الطريق في المعرض. معكم واحد لقطات من المعرض، افتتاح المعرض.
دابا جينا من البحر ان شاء الله غادي كسكروط. هادشي اللي خديت من ديك المخبزه ديال الاجانب. نقول لكمش على هذا المسمن ديال الزرع كي تيجي غزال ما شاء الله. شويه الفرماج والعسل والجبن والكوفيتير، والله يجعل البركه. ومشاركت معكم داكشي اللي خديت من ديك المخبزه كبيره ما شاء الله، معروفه في تطوان وفي مارتيل. جيتي معطل ما تاخذ والو.